شاطئ اشقر. هذا باقاسم اللي هو شاطئ زويون بزاف، وصراحه نقي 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 كيف ما كتشوفوا، نقي وفي واحد الجو اللي هو زويون. فكنقول لكم شكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم وعلى التفاعل ديالكم، وكنتمنى اللي مازال ما اشتركش يهبط يشترك ويفعل الجرس باش يوصل. حمزة، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، 11. البنات اش غنقول لكم، واحد البحر اللي هو زوين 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 ونقي بزاف، عجبني. فيه المراحيض عرفتي، يعني دايرين هاد البلاصه اللي كيدوشوا الدراري، عجبني بزاف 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 ونقي.